Donc, je suis d'abord la question 42, quel que soit f de la fonction numérique de la variable réelle x définie par f de x égale ln de x au carré plus 1 plus x. Quel que soit x appartenant à R, f' de x égale 1 sur x au carré plus 1 plus 1. Donc, b égale f est croissant sur R, c'est égal que limite quand x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini. D égale que limite moins l'infini de f de x égale plus l'infini. Donc, chauffe. Donc, premièrement, je vais f' de x. Donc, maintenant, il y a ln de x au carré plus 1 plus x, donc prime. Donc, il y a x au carré plus 1 prime lié 2x sur x au carré plus 1. Donc, plus x prime lié plus 1. Donc, لاحظ معايا هادي راك تخالف لينا f بريم ديال x. تلاحظ هادي راهي 2x plus x au carré plus 1 sur x au carré plus 1. هادي راه متطابقة هامة الفوقانية في البسط. دونك اللي هي x plus 1 لو تو au carré sur x au carré plus 1. أما هادي اللي عطينا هما شناهي؟ لاحظ معايا هماش عطينا 1 sur x au carré plus 1 plus 1. إلا وحدنا لها المقام تخرج لنا هي 1 plus x au carré plus 1 sur x au carré plus 1 اللي هي x au carré plus 2 sur x au carré plus 1. دونك هنا لاحظ معايا x au carré plus 2 sur x au carré plus 1 هادي راك تخالف لينا القيمة اللي لقينا حنا اللي هي x plus 1 au carré sur x au carré plus 1. علاش؟ حيتاش x plus 1 au carré تخالف لينا x au carré plus 2 مكتساويهاش، بالتالي جواب أ جواب خاطئ. شو دابا بي؟ بي قالك واش اف اي كرواسون سور ار. لاحظ معايا باش تكون كرواسون خاص تكون اف بريم سوبيريور ا زيرو. دونك اف بريم لقيناها حنايا اكس بلس 1 لو تو او كاري سور اكس او كاري بلس 1. دونك اكس بلس 1 او كاري راه كبر من زيرو، عندنا اكس او كاري تا هي كبر من زيرو، دونك اكس او كاري بلس 1 كبر من زيرو، وبالتالي اف بريم غادا تكون سوبيريور ا زيرو. اذا بي جواب صحيح، اف كرواسون سور ار. دونك سي قالك ليميت كون اكس تون فير بلس لانفيني دو اف دو اكس ايكال بلس لانفيني، دونك هادي واضحة هادي. إلا عوضنا بلس لانفيني هنا في الين اكس او كاري بلس 1 بلس اكس راه تخرج لنا هي بلس لانفيني، دونك سي هي صحيح. نمشيو دابا للدي. دونك دي ما واضحاش، ليميت كون اكس تون فير موان لانفيني ديال اف ديال اكس اللي هي ليميت موان لانفيني ديال الين اكس او كاري بلس 1 بلس اكس. لاحظ معايا هنا عوضنا بموان لانفيني تخرج لنا الين ديال بلس لانفيني اللي هي بلس لانفيني، وهنا تبقى لك بلس اكس اللي هي موان لانفيني، دونك بلس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني. دونك هنا إلا عملنا بإكس اش غادي يوقع؟ تكون ليميت موان لانفيني دو إكس فاكتور ln دو إكس أو كاري بلس 1 سور إكس دونك بلس 1. دونك لي هي ليميت موان لانفيني دو إكس. دونك هنا نعملو بإكس أو كاري داخل ln باش تخرج لنا إكس، باش نديرو لها ln إكس على إكس، دونك فاكتور 1 بلس 1 سور إكس، دونك لو تو سور إكس بلس 1. دونك لي هي ليميت موان لانفيني ديال إكس فاكتور. هنا نفكو هاد الضرب هذا اللي داخل ln تولي هي ln دو إكس أو كاري بلس سور إكس بلس ln دو 1 بلس 1 سور إكس بلس 1. دونك لي هي ليميت موان لانفيني دو إكس. هنا ln أو كاري إكس أو كاري سور إكس. لاحظ معايا اش غادي يوقع له. هنا ln دو إكس أو كاري إلا بغينا جوج نهبطوها غتولي لنا هي جوج ln ديال ماشي جوج ln إكس، جوج ln إكس إلا كانت إكس موجبة، ولكن هنا عندنا إكس طون فير موان لانفيني يعني سالبة، دونك السالب مخصوش يكون في ln، دونك ما نديروش إكس داخل ln، نديرو ناقص إكس سو إكس. دونك هادي راه لاحظ معايا راه بحال الشكل ديال جذر مربع، واش كنقولو لا راسين دو إكس أو كاري، هادي راه هي موان إكس في حالة كانت إكس انفيريور ا زيرو، نفس الشكل.
كنقولو ln دو x او كاري، هادي راه هي 2 ln موان x في حالة أن x كانت صغر من 0. دونك هنا بلس ln دو 1 بلس 1 سور x لو تو سور x بلس 1. دونك دابا نعوضو، هنا تبقى لينا x راه هي موان لانفيني، دونك هنا عندنا 2 ln موان x سور x، دونك ln موان x راه هي ln بلس لانفيني. دونك حنا خصنا نضربو الفوق في ناقص لتحت في ناقص، هنا تولي ln موان x سور موان x، يعني كيتشابهو بجوج من لانفيني. دونك هادي راه بحال قلتي غتكون عندنا ليميت بلس لانفيني ديال ln تي على تي، إلا درتي شونجمون دو فاريابل بموان إكس، بالتالي هي موان دو فوا زيرو بلس ln ديال واحد زائد صفر راه هي زيرو، دونك زيرو سيغ إكس لي هي موان لانفيني بلس أن. دونك لي هي موان لانفيني، هنا تبقى لنا موان دو في زيرو هي زيرو بلس زيرو بلس أن، دونك لي هي موان لانفيني فوا أن لي هي موان لانفيني ماشي بلس لانفيني، وبالتالي جواب دي جواب خاطئ. Donc nous avons la question 43, quelle que soit la fonction numérique de la variable réelle x définie sur 0 plus l'infini par g de x égale x moins ln x sur x au carré. Donc quelque autre limite 0 plus gx égale moins l'infini, ou la limite plus l'infini gx égale plus l'infini, ou la g' égale x puissance 3 moins 1 plus 2 ln x sur x puissance 3, ou là l'intégrale de 1 à e de ln x sur x au carré dx égale 1 moins 2 sur e. نشوف. دونك هنا قالك ليميت 0 بلس ديال جي دو اكس لي هي ليميت 0 بلس ديال اكس موان ln دو اكس سور اكس او كاري، دونك لي هي 0 موان ln 0 بلس راه هي موان لانفيني سور اكس او كاري راه هي 0 بلس، دونك اللي تخرج لنا هي بلس لانفيني سور 0 بلس لي هي بلس لانفيني ماشي موان لانفيني. دونك بالتالي جواب أ جواب خاطئ. شو دابا بي؟ بي قالك ليميت بلس لانفيني ديال جي دو اكس لي هي اكس موان ln اكس سور اكس او كاري، دونك واش هي بلس لانفيني، دونك هادي واضحة، اكس راه هي بلس لانفيني موان ln اكس على اكس او كاري راه هي زيرو قاعدة، دونك هادي راه هي بلس لانفيني، وبالتالي جواب بي جواب صحيح. شو دابا السي؟ قالك واش جي بريم ديال اكس هي دونك هنا اكس موان ln اكس سور اكس او كاري دونك بريم، دونك هادي اللي اكس بريم راه هي واحد ناقص، دونك هنا ln دو اكس بريم راه هي واحد على اكس، دونك كنضربوها في اكس او كاري، دونك ناقص ln دو اكس، هنا اكس او كاري بريم راه هي دوز اكس، دونك اللي غتكون هي واحد ناقص، دونك هادشي كامل على اكس او كاري او كاري، دونك اكس او كاري او كاري، دونك ان موان، دونك هنا اكس او كاري غنختزلوه مع اكس، تبقى لنا غير اكس هنا موان دوز اكس ln اكس سور اكس او كاري اللي هي اكس بويسونس 4، هادي اللي هي ان موان اكس، هنا عندنا دوز اكس، هنا نقدرو نعملو اكس عامل لواحد ناقص 2 ln اكس دونك على اكس أس 4، دونك نختزلو اكس مع أس 4 تبقى لنا واحد ناقص 2 ln اكس على اكس أس 3، إذا نوحدو المقام تبقى عندنا اكس أس 3 ناقص واحد زائد 2 ln اكس على اكس أس 3، وبالتالي جواب سي جواب صحيح. دونك بالنسبة للجواب دي اش عندنا؟ قلت لانتيغرال دو ان دونك لانتيغرال دو ان او ديال ln اكس سور اكس او كاري دي اكس، دونك واش هي ان موان دو سور او، دونك هادي غتكون فيها لانتيغراسيون بار بارتي مكاملة بأجزاء، دونك غنوضعو اي، دائما اي كتوضع هي الصعيبة، دونك هي اللي صعيبة تلقى لانتيغرال ديالها اللي هي ln اكس، بالتالي اي بريم غتكون هي واحد على اكس. إلا وضعتي في بريم مشتقة هي واحد على اكس أس 2، دونك في غادي تكون هي ناقص واحد على اكس، هي الأصلية ديالها. دونك دابا اي
تساوي لينا دونك هنا موان زان سوغ إكس في إلين إكس، دونك خرجو لنا موان زان إلين إكس سوغ إكس هنا ما بين أن و أو ناقص مع هاد الناقص هادي تولي زائد الانتيغرال من أن ل أو ديال أن سور إكس أو كاري، أن سور إكس فوا أن سور إكس. دونك هنا إلا عوضنا تولي ناقص هنا إلين أو سوغ أو لي هي واحد على أو، هنا ناقص إلين واحد راهي زيرو، دونك زائد هنا الانتيغرال ديال واحد على إكس أس اثنان قلنا هي ناقص، دونك تكون واحد على إكس أونتخ أن و أو، دونك لي هي هنا ندخلو ناقص تولي ناقص واحد على أو، هنا ناقص هنا واحد على أو ناقص واحد على واحد لي هي واحد، دونك لي هي ناقص دونك ناقص واحد على أو ناقص واحد على أو زائد واحد، دونك هادي راهي ناقص اثنان على أو زائد واحد، دونك ناقص اثنان على أو زائد واحد، دونك تساوي لينا القيمة اللي عطينا في دي، وبالتالي جواب دي جواب صحيح. إذن هنا لقينا ثلاثة الأجوبة صحاح. نمشيو دابا لا كيسيون 44. دونك هنا قالك soit fn la fonction définie sur R par fn de x lié sinus puissance n plus 1 de 2x. Donc هادي راه هي السينيس ديال 2x donc puissance n plus 1 quel que soit n appartenant à n. Donc قالك quel que soit n appartenant à n fn de x plus p sur 2 égale moins fn de x b قالك que soit n appartenant à n que soit x appartenant à 0 p fn de x supérieur égale 0 si قالك que soit n appartenant à n fn de p sur 2 moins x égale moins 1 puissance n plus 1 fn p sur 2 plus x. دي قالك f' de n x égale 2 facteur n plus 1 sinus puissance n de 2x. إذا نشوفو a قالك واش fn de x plus p sur 2 واش هي moins fn de x أو لا. إذا نشوفو دونك هادي هي السينوس ديال 2 fois x plus p sur 2 دونك كل n زائد واحد، دونك لي هي سينوس دونك نشرو 2x plus 2p sur 2 لي هي p puissance n plus 1. دونك هادي دونك سينوس ديال شي حاجة بليس p راهي ناقص سينوس ديال ديك الحاجة، باش كنعرفو أن السينوس ديال a بليس p راه هو موان سينوس دو a. دونك سينوس دو 2x بليس p هي moins sinus 2x donc le tout puissance n plus 1. donc حنا عندنا f ديال x هي sinus de 2x puissance n plus 1 ماشي moins sinus 2x puissance n plus 1. donc هادي إلا فككنا عندنا moins sinus 2x راه شناهي راهي moins 1 sinus 2x donc puissance n plus 1 هي شناهي هي moins 1 puissance n plus 1 fois sinus ديال 2x puissance n plus 1 إلا فككنا عليهم الأس. دونك وهاديك تساوي هي moins 1 puissance n plus 1 مضروبة دونك هادي هي fn ديال x. دونك وهاديك تخالف الجواب اللي عطاونا في التمرين الجواب أ كتخالف ناقص fn ديال x حيت موان 1 بويسونس ان بليس ان مكيساويش ناقص واحد. هذا يقدر ياخد ناقص واحد ولا يقدر ياخد واحد على حساب ان واش زوجي ولا فردي. دونك الا كان ان فردي ان بليس ان غتكون زوجيه دونك في هذه الحاله يعطينا واحد، اما الا كان ان زوجي ان بليس ان غيكون فردي ويعطينا ناقص واحد. دابا كانت غتكون موان اف ان دو اكس في حاله تكون كانت ان عدد زوجي، ما هنا ان ما عطينوش لينا واش زوجي ولا فردي وبالتالي ما نقدروش نقولوا هادشي كامل كيساوي موان اف ان دو اكس. شو دابا بي
قالك واش اف ان دو اكس سوبيريور او ايكال زيرو كيك سوا اكس ابارتيون زيرو بي. دونك الا كانت اكس ابارتيون زيرو بي خصنا نشوفو سينيس ديال دوز اكس بويسونس ان بلس ان. الا كانت اكس ابارتيون زيرو بي يعني دوز اكس تكون ما بين جوج في زيرو و دو بي، وبالتالي السينيس ديال دوز اكس دونك في هاد الحالة تقدر تكون السينيس موجب يقدر يكون سالب، دونك موان ان و ان. دونك في هاد الحالة متقدرش تحكم على السينيس واش موجب ولا سالب، وبالتالي سينيس ديال دوز اكس بويسونس ان بلس ان يقدر يكون تا هو موجب اولا سالب. دونك هنا منقدروش نحكمو حيتاش ان معارفينهاش حنا واش زوجية ولا فردية. اما كون كان هنا الاس زوجي راه اوتوماتيكمون غيكون هادشي موجب واخا يكون السينيس سالب ولا موجب. نفس الشكل كون كان السينيس موجب هنا غيكون هادشي كامل موجب، ولكن السينيس هو منقدروش نحكمو عليه واش موجب ولا سالب حيتاش دوج اكس ما بين زيرو و دو بي. بالتالي جواب بي جواب خاطئ. شو دابا سي قالك واش اف ان ديال بي سيغ دو موان اكس ايكال موان ان بويسونس ان بلس ان اف ان دو بي سيغ دو بلس اكس. نشوفو دونك غادي نحسبو اف ان ديال بي سيغ دو موان اكس ونحسبو موان ان بويسونس ان بلس ان ديال اف ان ديال بي سيغ دو بلس اكس باش نقارنوهم. دونك هادي نستعملو نفس الطريقة اللي درنا لهادي. دونك هادي راه هي دونك الفرق غيكون هنا، الفرق غادي يكون غير هنا. دونك هادشي غيخرج لينا هو سينيس ديال بي موان دوز اكس دونك بويسونس ان بلس ان. دونك اللي هي دونك سينيس بي موان دوز اكس كنعرفو ان السينيس ديال بي موان ا راه هي السينيس دو ا. دونك هادي راه هي السينيس ديال دوز اكس بويسونس ان بلس ان، وهادي راه كتساوي لينا تماما اف ان ديال اكس. اما هنا لاحظ معايا هنا عطينا موان زا بويسونس ان بلس ان في الثانية، ولقينا ان اف ان ديال بي سيغ دو بلس اكس لقيناها هنا. دونك كنا لقيناها اللي هي موان زان بويسونس ان بلس ان فوا اف ان ديال اكس. دونك الا ضربنا موان زان بويسونس ان بلس ان فوا موان زان بويسونس ان بلس ان دونك تخرج لنا موان زان فوا موان زان دونك لو تو بويسونس ان بلس ان اللي جمعناهم في اس واحد دونك اف ان ديال اكس. دونك موان زان فوا موان زان هي ان بويسونس ان بلس ان فوا اف ان ديال اكس. دونك ان بويسونس ان بلس ان هي ان دونك كتبقى لنا هي اف ان ديال اكس، وبالتالي كيتساويو. خرجت لينا نفس القيمة اللي لقيناها هنا، إذا كيتساويو. إذا الجواب سي جواب صحيح. شو دابا لدي؟ دي قالك واش اف بريم ان دو اكس واش كتساوي لنا دو فاكتور ان بلس ان سينيس بويسونس ان ديال دوز اكس. يعني نشوفو دونك هادي هي السينيس ديال دوز اكس بويسونس ان بلس ان. دونك هادي راه باش نديرو لها البريم ديالها خصنا نهبطو ان بلس ان بعدا نعوضو الاس ونضربوها في سينيس ديال دوز اكس بريم عاد باش في سينيس ديال دوز اكس. دونك وهاديك ان بلس ان غنقصو منها واحد غتبقى لينا غير ان متبقاش ان بلس ان. دونك ان بلس ان سينيس ديال دوز اكس بريم هنا دوز اكس بريم راه هي دو سينيس بريم راه هي كوسينيس. دونك في كوسينيس ديال دوز اكس في سينيس ديال دوز اكس دونك لو تو بويسونس ان. ولكن هما الجواب اللي عطينا دي عطانو لينا بلا كوسينيس، ولكن حنا هنا خصنا كوسينيس، بالتالي هادي كتخالف هاديك الشيء اللي عطاونا هما. إذا الجواب دي جواب خاطئ.
خص يكون عندنا الكوسينوس. شو دابا question 45 quelle que soit g la fonction de la variable x définie par g de x égale ln de 1 moins x moins 1 sur exponentielle moins x plus 1 et d son domaine définition. Donc on a quelque a d égale moins l'infini 0 fermé, quelque g' de x égale moins 2 exponentielle x sur 1 moins exponentielle 2x, et c soit x appartenant à d, on a g' de x supérieur à 0, quelque d ln de 1 moins 1 sur 1 plus e égale moins 1. Donc بداو A. Donc d de g, شنو هي d de g؟ هي x appartenant à r بحيث ما بداخل ln supérieur à 0. Donc exponentielle moins x moins 1 sur exponentielle moins x plus 1 supérieur strictement 0. Et المقام خصو يكون تخالف 0. exponentielle moins x plus 1 différent à 0. Donc هاديك تساوي x appartenant بحيث هنا المقام يخالف 0 راه دائما صحيح، دونك ما عندنا ما نديرو به. هنا فاش كنقولو exponentielle moins x moins 1 sur exponentielle moins x plus 1 supérieur à 0، دونك المقام حنا كنعرفو اكبر من 0، exponentielle moins x plus 1 كنعرفو اكبر من 0، دونك مكتهمناش. دونك اللي كيهمنا هو exponentielle moins x moins 1 supérieur à 0، وبالتالي exponentielle moins x supérieur à 1. اذا ندخلو الالان تولي moins x اكبر من الان واحد اللي هي 0، تولي x هي inférieur à 0. بالتالي دي جي راه هي moins l'infini 0 اوفير. ولكن لاحظ معايا هنا في لا كيسيون ا ما عطيناش اوفير، عطينا 0 فيرمي، بالتالي جواب ا جواب خاطئ. نشوف دابا البي. بي قالك واش جي بريم ديال اكس هي موان 2 اكسبونونسيال اكس سو 1 موان اكسبونونسيال 2 اكس. دونك شوف